عليكم ورحمة الله وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ندوز نقدم لكم ميني بيتزا على 3 الاشكال. غندير بيتزا بالطون، وبيتزا بالكفته، وبيتزا بالخضر، و 3 ديفيرون: بيتزا فيجيتاريان، بيتزا او طون، بيتزا لا فيوند هاشي. ندوزو المقادير وطريقه التحضير. نبداو على بركه الله. عندنا هنايا انا خديت 500 غرام ديال الدقيق الابيض، 500 غرام فارين، عندي هنايا زيت البلديه، زيت الزيتون، ويل دوليف، عندي هنايا الملح، سال، الابزار، الفلفل الاسود، بوافغ، عندي هنايا الزعتر، فاهم، الزعتر او الزعتره، عندي هنايا طوماط كونكاسي لهذا الشكل هذا، مطيشه الحك، وانتم كيف ما بغيتو ديروا مطيشه نورمال، سا ديبون كيما بغيتو. عندي هنايا كنخت الخميره، لي فيغ دو بيير، عندي هنايا مخلطه فلفله خضراء وحمراء والكورجيت، جيد الميلونج دو بوافرون روج، بوافرون فيغ اي كورجيت، 3 كولور. عندي هنايا ورقه سيدنا موسى، ورقه الغار، فايد لوريال، عندي هنايا بصل مفروم كما كتشوفوا، انا دازت هنا غير نص بصله، لونيون ايمانسي، عندي هنا الزيتون الاسود، اوليف نوار، عندي هنا خديت غير 200 غرام 200 غرام ديال كفته، 200 غرام دو فيوند هاشي جبتها من الكونجلي، عندي هنايا حك ديال الطون كما كتشوفوا، ان بون دو طون ناتور على هذا الشكل هذا، لو طون ناتور. وطبعا الماء دافي، لو تيد. نكومونس. انا البيتزا اللي كندير ناخذ لا فارين، كندير باتابان، ما كندير فيها لا بيض ني غيا، باتابان. كناخذ هنا 500 غرام قلت لكم د لا فارين، كندير ان غران كويير دو فيير دو بولونجري ولا لي فيغ دو بيير، مي ان غران كويير دو سول، je mets un grand cuillère d'huile d'olive. كما قلت لكم انا البيتزا كنديرها باتابان. ابري نجيب دو لو تيد ما دافي، عندي هنايا 2 كيسان، سا ديبون على حساب الطحين، وسا ديبون الخميره على حساب الجو. كنعمل ميلونجي الكل. كيف ما شفتوا العجينه ديالي نزولها، كيف ما شفتوا 2 كيسان ديال الماء قدوني فيها 500 غرام ديال الطحين، نخليها ترتاح لمده ساعه المكانه، نغطيها بالبلاستيك الغذائي، اون ليس روبوزي 1 اور، ومن بعد نتلاقاو. كما كتشوفوا نطبخ طوشون، نخليها على جنب. ندوز دابا من بعد ما العجينه ديالنا كترتاح، ندوزو دابا ناخدو طماطم، يعني كنوضعها مباشره، كنضيف لها نص معلقه ديال الملح، 2 كويير
الزيتون، كنضيف لها نص ملعقه صغيره من الابزار، ان دومي كويير ا كافي دو بوافر، كنضيف لها ان غران كويير ا سوب دو ويل دوليف، ملعقه كبيره من زيت الزيتون، كنضيف لها فيل دوري ورقه الغار ورقه الناموسه، كنضيف لها ملعقه صغيره من الزعتر، كبيره كافي دو ثيم، ونخليها. كناخذ البوا ديالنا كنعمل فيها غران كويير دويل دو ليف، ملعقه كبيره من زيت الزيتون، وكنشحر فيها الخضره اللي هي عباره عن قلت لكم الفلفله حمراء والفلفله خضراء والكورجيت كوبي اون دي قطعين على هذا الشكل، بوافرون فير روج وكورجيت كوبي اون دي، كنصوتوهم غير شوي عن دومي كويسون، كتعطي هذا الكولور هذا احمر مع الخضر مع البيض فيه، كنبدا نبيض الكراف يعني البيض كتجي زوينه. كنضيف فيها كذلك الملح والبزار شويه، واللي بغى يضيف الحار يضيفو في البوافر، صافي كنزولها من على النار، كنخليها هكا كتبقى قاطه راسها، كتبقى كروكون، كنخليها شي كطيب. ابخي كناخذ نفس المقله كنضيف لها كذلك ان غران كويير دوليف، ندير لها بصله، عندنا نص بصله، كنخليها حتى هي كتصهد. هاد الفلفله غنديرها بوحدها كيف ما قلت لكم، غندير بيتزا فيجيتاريان واخرى بالطون واخرى بالكفته. الصوص ديالنا تشحرات شويه، نخدمو الغاشي. طبعا كذلك كندير ملح البزار، الغاشي ديالنا طيب على هذا الشكل. الكبسه ديالنا وجدت، بعد ما نشفت كنضيف لها واحد نص معلقه ديال الزعتر، صافي كنطفي عليها ونزولها حتى هي نخليها. هي العجينه ديالي بعد ما خمرت وقسمتها على جوج كما كتشوفوا، عطات كميه ضعفت. نزول وحده ونخدم بوحده. بسم الله. ندير شويه طحين على ديالنا، خليتها ساعه المكانه خمرت وقسمتها على جوج وخليتها عاوتاني واحد
ربع ساعه. بهذه الطريقه هذه. كنديرها مغليظه مرقيقه. نسكب ديال الطحين عطاني جوج من هادو. هي العجينه ديالنا. انا غندير هذا القياس هذا، وانتما vous choisissez l'emporte-pièce que vous voulez. لكم الاختيار. كنديرها متوسطه ما كبيره ما صغيره كيف ما قلت لكم. لكم الاختيار. ها هي وهذا اللي بقى. je vous la ranger et je vous laisser reposer un petit peu. كيف ما كتشوفوا ها نجمعها ونخليها ترتاح شويه. نخطاو ديالنا نحطها مباشره. ناخذ ثانيه نعملها بنفس الطريقه. نبقاو غاديين بهاد الكميه هذه بالطريقه هذه حتى كنكملوا العجين ديالنا. كما كتشوفوا، الا بغيتو ديروها كامله بحال هكايا ديروها بهاد الطريقه هذه. كتجي مرخيه كتجي زوينه. انا كندير بطاطا، كندير ني بور ني اوف ني لي. جيست دو لو et la farine et la levure. هذه العجينه الثانيه اللي غادي هكا كنكمل. ولا كتبغيوها رقيقه يمكن لكم ترقوا اكثر من هكا، واللي كيبغي غليظه عاوتاني يمكن له يخليها غليظه شويه. انا كنديرها بين وبين. هاد البيتزا ديالنا بعد ما قطعتها كندوز لهاد لاصوص هذا. هاد القرعه اللي قطعت الكورجيت مع بوافرو كندير لها واحد شويه ديال الزعتر. كما شفتوا بيتزا كتبغي الزعتر. كيف ما شفتوا الكفته قبيله درت لها الزعتر، كندوز الطون ديالي حتى هو وكندير له شويه الزعتر وكنخلطو بالطريقه هذه. كتبقى فيه ديك النسمه ديال الزعتر هائله. طبعا لاصوص عندي ديجا فيها الزعتر والكفته فيها الزعتر. بسم الله. انا بيتزا ما كنسكهاش فوقاش كنسكها بالفرشيط. منين كنكون كنعملها ونقرديها في الكونجلي قبل ما ندير لها لاصوص باش ما تطلعش ليا لاباط.
ملي كندير هاد الطريقه كندير كلشي في مره ما تنسكهاش، لحقاش الا قطعناها وغارديناها في الكونجلي، درنا لها نص طيبه وغارديناها في الكونجلي، ما كتكونش فيها لا غارنيتير ديالها، كتنفخ وكتطلع. مي كتكون لا غارنيتير ديالها ما كتخافوش منها. سي بور سا انا ما كنسكهاش. ورق سيدنا موسى نزولها. كما كتشوفوا معايا انا البلاطو الاول غنديرو بهذه الطريقه هذه، كندير فيه هذا هذه القرعه كيف ما قلت لكم. هذا الخليط الاول كنعمل فوق منها الفرماج كيف ما قلت لكم. هذه فيجيتاريان ما فيهاش كفسه هذه وما فيهاش الطون، اللي ما كياكلش الطون والكفسه يدير هذه بالخضره هكا. كنشكلها بالزيتون من الوسط كما كتشوفوا، شكل على الشكل بالزيتون كيعطي منظر جميل. هذه كيسه كبيره. هي بعد ما كملنا الطاوه الاولى ديالنا اللي بالخضر غنديرها في الفران بعد ما شعلتو على درجه الحراره 220. كنديرو سخون وكنزلها شويه لتحت، كنديرها من الفوق لتحت نديرها طيب. العجين الثاني غنعمل فيه فيوند هاشي كفته، كما قلت لكم كندير 200 غرام الكفته، يمكن لكم ديروا غير 100 غرام، بقات لي منها بزاف. نديرو نفس الطريقه فرomاج كيف ما كتشوفوا. باش نفرق بيناتهم ديال الخضره وديال الكفته، انا درت في هذيك الزيتونه هذه غندير فيها فلفله حمراء ولا الكونطرير، غير باش نفرق بيناتهم. كيف ما قلت لكم نص كيلو ديال الدقيق عطاني 3 ديال اللاطات. ها اللاطه الثالثه غندير فيها طون كتشوفوا بعجين واحد عطاني 3 الاشكال. هذه ديال الطون ندير ليها الزيتون الخضر باش نختلف على الاخرين. كنمشيو بهذه الطريقه باش يجيو الاشكال مختلفين. هانتوما كيف ما كتشوفوا البيتزا ديالنا بعد ما خرجتها من الفران كتجي لهذا الشكل، ما كتنفخش بزاف، كتجي هائله. ها هي ديال العمل ديال الكفته ديال الخضر ديال الطون. كما قلت لكم 500 غرام د لا فارين عطاني هذه الكميه هذه. هي البيتزا ديالنا بعد ما خرجناها من الفرن عملنا فيها الطبق هذا، كيجي المنظر ديالها جميل، شكلها زوين، يبغيوها الدراري الصغار والكبار. يعني بعجين واحد كنعملو 3 الاشكال كيف ما كتشوفوا معايا. ناخذ معكم وحده قطعه تشوفوا. ها البيتزا ديالنا كي تجي من الوسط كتجي هائله. شوفوا كي كتجي من الوسط تجي هائله. يعني ملي غتجربوها غتستغناو على البيتزا د المحلات صدقوني، بدون حليب بدون بيض، بيتزا غير بعجين الماء والملح والخميره. هذا هو الشكل النهائي ديالها. ولا عجبتكم هذه الوصفه ما تنساوش ديروا لي لايك، والى وصفه جديده ان شاء الله، والى اللقاء.